جورجيو كيليني، القلب الميت، شفيق الكرة الإيطالية، جرينتا وإصراره وقوة مش موجودة في الجيل الحالي، آخر ما تبقى من ريحة الجيل الذهبي لإيطاليا، جيل السمنة البلدي، يعني مالديني، جاتوزو، نيستا، المدافع اللي سواريز ما لقاش حل معاه غير إنه يهبشه من كتفه. تعال أقول لك في السريع كده مين هو جورجيو كيليني. جورجيو كيليني مدافع إيطالي، بدأ مسيرته الاحترافية سنة 2000 مع نادي ليفورنو، بس قبل ما يبدأ المسيرة الاحترافية عاوز أقول لك إنه لعب ارتكاز شوية، بعدها قال لك أنا هلعب وينج شمال، بس المدربين لاحظوا ان تمركزه الدفاعي كويس وسريع كمان وبيلعب بشماله، فقال لك مركزي هو الباك الشمال. خلصت. كيليني من سنة 2000 ل 2002 لعب مع ليفورنو اللي كان في الدرجة الثالثة 8 ماتشات. نادي روما شاف ان المدافع ده ليه مستقبل وتم التعاقد معاه، بس للاسف مش هياكل عيش، ده لاعب لسه صغير وما عندوش خبرة، وروما كان وقتها معاهم دفاع محترم، فبعتوه اعارة لناديه القديم ليفورنو اللي كان صعد للدرجة الثانية. من بعد تاني موسم لكيليني حجز مركز